سلمان المحمدي أو سلمان الفارسي كان من عيون صحابة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، ومن خواص أصحاب أمير المؤمنين عليه السلام ومواليه، حيث قال عنه النبي صلى الله عليه وآله وسلم: سلمان منا أهل البيت. وكان يسمى أيضا سلمان المحمدي وسلمان الخير، وكان يحظى بمكانة مرموقة عند المسلمين بجميع مذاهبهم وفرقهم. وقد أجمعت كلمة الباحثين والمؤرخين على أصوله الإيرانية، وأن اختلفوا في موقع مولده. كان اسمه رزوبة أو ماهو، وسماه الرسول الأكرم صلى الله عليه وآله وسلم سلمان. كان من الموحدين، وقد شد رحله إلى الشام طالبا الحقيقة وباحثا عن الدين القويم، ومن الشام إلى الموصل فنصيبين فعمورية، ثم سمع بأن نبيا سيبعث فقصد بلاد العرب، فلقيه ركب من بني كلب وطلب منهم ليحملوه إلى أرض الحجاز، لكنهم نكثوا عهدهم فباعوه ليهودي، ومن ثم اشتراه ابن عم اليهودي من بني قريظة حتى وصل إلى المدينة المنورة. ولما سمع بخبر الإسلام فقصد النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وأظهر إسلامه بعد أن شاهد علامات النبوة. من مواقفه اقتراحه حفر الخندق في غزوة الأحزاب من أجل الدفاع عن المدينة، وقبول النبي صلى الله عليه وآله وسلم، ذلك مما أدى إلى انتصار معسكر المسلمين، كما أنه كان من معارضي خلافة أبي بكر بعد وفاة النبي صلى الله عليه وآله وسلم، فوقف إلى جانب الإمام علي بن أبي طالب عليه السلام. عينه عمر بن الخطاب واليا على المدائن، فبقي في منصبه إلى أن توفي سنة 36 هجرية في المدائن، ودفن هناك بعد أن غسله الإمام علي بن أبي طالب عليه السلام وكفنه وصلى عليه. وقد اشتهرت البقعة التي دفن بها بسلمان باك. كان اسمه رزوبة في بلاد فارس، واسم أبيه خاشفوذان من دهاقين فارس، وقيل من أساورتها، ومن كبار الزرداشتيين في أصفهان. أعزائي المتابعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: سلمان منا آل البيت. أعزائي المتابعين، اليوم رجعنا لكم حلقة جديدة. حلقتنا هذا اليوم من مزار الصحابي الجليل سلمان المحمدي أو سلمان الفارسي. تعالوا ويانا راح نزور الصحابي الجليل سلمان المحمدي، بالإضافة إلى وجود الصحابي حذيفة بن اليمان والصحابي عبد الله بن جعفر الأنصاري والسيد محمد بن محمد الباقر عليه السلام. له امرة على بعض الفلاحين من أبناء أصفهان، لقد كان واسع الحال، يملك بعض المزارع شأن غيره من الطبقة الوسطى في المجتمع الفارسي آنذاك. وكان لوالدة سلمان مكانة خاصة في نفسه جعلته يستأثر بالنصيب الأكبر من اهتماماته. وقد تحدثت حكايات منقولة على لسان سلمان وهو في طلب الحقيقة، حيث كان ابن دهقان قرية جي من أصفهان، وبلغ من حب أبيه له أن حبسه في البيت، فاجتهد في المجوسية حتى صار قطن خادما بيت النار. فأرسله أبوه يوما إلى ضيعة له، فمر بكنيسة النصارى
فدخل عليهم فأعجبته صلاتهم، فرأى دين هؤلاء خير من دينه، فسألهم عن مكان أصل ذلك الدين، قالوا له بالشام، فهرب من والده حتى قدم الشام، فدخل على الأسقف ومن وظائف النصرانية، فجعل يخدمه ويتعلم، فبعثه إلى رجل بعامورية من أرض الروم، فآتاه وأقام عنده، واكتسب بقيرات وغنيمات. فلما نزل به الموت سأله بمن يوصي، فقال له قد ترك الناس دينهم وما بقي أحدا منهم على الحق، وقد أظل زمان نبي مبعوث بدين إبراهيم عليه السلام، يخرج بأرض العرب مهاجرا إلى أرض بين حرتين لها نخل، فسأله عن علامته، قال له يأكل الهدية ولا يأكل الصدقة، بين كتفيه خاتم النبوة. ثم مر به ركب من بني كلب فخرج معهم، فلما بلغوا به وادي القرى ظلموه وباعوه من يعودي، فكان يعمل له في زرعه ونخله، فبينما هو عنده إذ قدم ابن عم لليهودي فابتاعه منه وحمله إلى المدينة. قال أمير المؤمنين الإمام علي عليه السلام: السباق 5، فأنا سابق العرب، وسلمان سابق فارس، وصهيب سابق الروم، وبلال سابق الحبش، وخباب سابق النبط. لقد كان سلمان قد عرف أن نبيا سيخرج، وأنه لا يأكل الصدقة ويأكل الهدية فقط، وبين كتفيه خاتم النبوة. فحينما التقى بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم في قباء قدم إليه رطبا على أنها صدقة، فلاحظ أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قد أمر أصحابه بأن يأكلوا ولم يأكل هو لأنها صدقة، فعدها سلمان واحدة، ثم التقى به صلى الله عليه وآله وسلم مرة أخرى في المدينة، فقدم له رطبا على أنها هدية، فلاحظ أنه صلى الله عليه وآله وسلم قد أكل منها هذه المرة. ثم التقى به صلى الله عليه وآله وسلم في بقيع الغرقد، وهو صلى الله عليه وآله وسلم في تشييع جنازة بعض أصحابه، فسلم عليه ثم استدار خلفه، فكشف الرسول صلى الله عليه وآله وسلم له عن ظهره، فرأى خاتم النبوة، فانكب عليه يقبله ويبكي، ثم أسلم وأخبره بقصته. أعزائي المتابعين، حلقتنا لهذا اليوم من مزار الصحابي الجليل سلمان بن حنيف. لا تنسون الاشتراك في قناة وتفعيل زر الجرس لكي يصلكم كل ما هو جديد، وانتظرونا في حلقة قادمة إن شاء الله. نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.